كنا شفنا العلاقة الأولى ديال النشر والتعميل لا ديستريبيتيفيتي A plus B. K fois A plus B كنوزعو K على A و K على B. K fois A plus K fois B. الآن غادي نشوفو قاعدة أخرى. إلا كانوا عندي جوج ديال الأرقام لا دوبل ديستريبيتيفيتي فوا سي بلس دي. عندي جوج أرقام في جوج ديال الأرقام، هنا غير رقم واحد ك في جوج ديال الأرقام. تقنية سهلة. غادي نعتبروا أولا أن هاد البي ما كاينش، دونك بحال إلا عندي غير أ غادي نوزعو أ على سي ونوليو نوزعو أ على دي. من بعد كنساليو معاهم غادي نمشيو نوزعو A على C ومن بعد نوزعو A على D. فينالمون غادي تعطيني A فوا C زائد A فوا D سالينا مع A. غادي نمشيو الآن ل B فوا C بلس B فوا D. دونك هكذا نكونو انتهينا. عندي 4 ديال لي تيرم خاص يخرجوا لي 4 نتاع الحدود. نديرو اكزامبل 2 plus x fois par exemple y fois y plus 3. غادي نبداو 2 fois y. ما نبقاوش نديرو جوج في y و x في y و x في 3 باش ما نبقاوش نخلطو ونديرو شي خطأ. نوزعو جوج حتى نساليو معاها، عاد نمشيو ل x حتى نساليو معاها باش نكونو منظمين وما ننساوش شي حد من الحدود. 2 fois y 2 fois 3 سالينا مع جوج. غادي نمشيو الآن ل x fois y plus x fois 3. La simplification ici بالنسبة لينا le développement راح سالينا معاه. الآن غادي نمشيو la simplification. 2 fois y من الأحسن نكتبوها فقط 2y. هنا الجداء كي درناه كيما درناش، ولكن هنا ضروري خص يكون الجداء. كتذكير ممكن نكتبو 2y ولا نكتبو x fois y ولا x بوان y ولا x y هكذا ماشي مشكل. ولكن من يكون عندي جوج ديال الارقام فما يمكنش نكتب هنايا ما نكتبش الجداء. دونك الا ما كتبنا نقطه غادي نفهموها على اساس انها 2.3 والا ما كتبنا والو غادي تولي بحال 23. دونك خصنا ضروري نكتبوه. بالنسبه لينا هنايا 6 بلس x y نكتبوها كيف ما هي ماشي مشكل. هنا من يكون عندي حرف او رقم من الاحسن نبداو بالرقم، يعني 3 زيكس دائما نبداو بالرقم عاد الحرف. هنا غادي نكونوا سالينا مع لو ديفلوبمون. نديرو ان اوتر اكزامبل. par exemple 6 plus b fois x plus 2 est égal. 6 fois x plus 6 fois 2 plus الآن غادي نمشيو ل b fois x plus b fois 2. La simplification c'est 6x. donc نحيدو داك الجداء. هنايا c'est 12 plus bx نكتبوها فقط هكا بلس هنا من الأحسن نسبقو الجوج على البي. نشوفو مثال فيه الإشارات سالبة الآن ولكن نحداو راسنا. par exemple 3 plus x fois par exemple 2 moins y est égal. هنايا قبل ما نبدي نحسب
شنو غادي نديرو؟ غادي نحددو الاشاره، عاد نبداو نحسبو. بالنسبه لينا الحساب اولا النشر ما فيهش مشكل، المشكل غادي يكون في الاشارات. الوغ الاشارات ما ننساوش زائد في زائد شنو كتعطينا؟ كتعطينا زائد. ناقص في ناقص كتعطينا زائد. الوغ لهما نفس الاشاره كتعطيني زائد، مختلفي الاشاره كتعطيني ناقص. الوغ باغ اكزومبل بلس فوا موان كيعطيني موان. دونك هنا الا كانوا مختلفين كيعطيوني موان. الوغ قبل ما نبداو نحسبو خصني نحترم هاد القاعده، نديرو لون مغاير باش نعرفو. الوغ 3 شنو كيسبقها الاشاره ديالها؟ دونك الا كتسبقها زائد نديرو زائد، الا كتسبقها ناقص كنديرو ناقص، وإلا ما تسبقها حتى شي حاجه دونك راه حنا نعتبروها انها زائد. الوغ هنا شنو كتسبق 3؟ كتسبقها اشاره زائد. شنو هو العدد اللي غادي نضربوه؟ غادي نضربوه في 2. بيان. الوغ 2 شنو كيسبقها؟ كتسبقها اشاره موجبه، بمعنى غادي نضرب موجب في موجب. شنو كتقول لي القاعده؟ موجب في موجب كيعطيني موجب. دونك هنا الا كانت في الديبي ممكن نكتبها، ممكن ما نكتبهاش كاع. الوغ 3 فوا 2. من نجي هنايا ما نكتب لا بلس ولا موان، ما نكتبو حتى شي حاجه هنا، لا بلس ولا موان، ما نكتب والو. الوغ شنو غادي ندير انايا؟ غادي نشوف شنو غادي تخرج لي في النتيجه. غادي نمشيو الان شنو غادي نضربو؟ هاد العدد 3 غادي نضربوه في هاد العدد. الوغ شنو كتسبق 3؟ بلس. شنو كتسبق إكغيك؟ كتسبقها موان. الوغ بلس فوا موان شنو كتقول لي القاعده؟ بلس فوا موان كتعطيني موان. الوغ هي اللي غادي نديرها، غادي ندير موان وننسى الاشاره. الوغ 3 فوا ما نوليش نكتب موان إكغيك، صافي نولي نشوف غير مسافه عن الصفر، ديستونس ا زيرو. بوي ما غاديش نجي هنايا ما نكتبش كاع الاشاره. الوغ شنو غادي نديرو؟ حنا غادي نضربو العدد الثاني في العدد الاول. هذا شنو كتسبقو؟ اشاره زائد، وهذا كتسبقو اشاره زائد. الوغ زائد في زائد كيعطيني زائد، ونكتبو اكس فوا 2. حتى هنايا ما نكتبش الاشاره حتى نشوف شنو غادي يخرج لي. الوغ زائد اكس كتسبقو اشاره موجبه، وهذا كتسبقو اشاره سالبه. الوغ زائد في ناقص كيعطيني ناقص إكس فوا إكغيك. الآن هاد الإشارات اللي خرجوا لي غادي نحترمهم وما غاديش نغيرهم الآن. الوغ زائد 2 في 6 هي 6، ناقص 3 زيكغيك، بلس من الأحسن نسبقو 2 على إكس، موان إكس فوا إكغيك، أولا نكتبو إكس إكغيك تو سامبلومون. هنا إلا تبعت هاد القواعد ديالي فما غاديش يكون عندي نهائيا شي خطأ في النشر والتعميل. Alors, نشوفوا un autre exemple. Alors, 5 moins y fois moins 2 plus x par exemple est égal. Alors, tout d'abord, on détermine le signe. Alors, 5 كتسبقها إشارة موجبة، و moins 2 كتسبقها إشارة سالبة. Alors, plus fois moins كيعطيني moins، ومن بعد نكتبو 5 fois 2. ما غاديش نبقاو نشوفو الإشارة الآن. حنا غادي نضربو 5 فوا إكس. 5 كتسبقها إشارة موجبة، و إكس كتسبقها إشارة موجبة، دونك جو مي 5 بلس 5 بلس 5 فوا إكس. هنا ما نكتب حتى شي حاجة حتى نشوف. الوغ غادي نضربو العدد الأول العدد الثاني في العدد الأول، دونك موان فوا موان، موان فوا موان. الوغ جو مي بلس إكغيك فوا 2. موان فوا بلس الآن غادي تعطيني موان إكغيك فوا إكس est égal. Alors c'est moins 10 plus 5x plus 2y moins yx. دونك هنايا ما غاديش يكون عندي حتى شي خطأ في الحساب ديالي. دونك نشوفوا واحد المثال آخر. 2x moins 3 إلا بغينا نضربوها
par exemple 5y moins 7 par exemple. alors est égal. alors هنا غادي نضربوا هذا العدد في هذا العدد، بمعنى هذا كتسبقوا بلس وهذا كتسبقوا بلس، دونك بلس فوا بلس سي بلس 2x فوا 5y. هنا ما نكتب حتى شي اشاره حتى نشوف شنو غادي يخرج لي. غادي نضربوا هذا العدد في هذا العدد. alors العدد الاول كتسبقوا بلس والعدد الثاني كتسبقوا موان، دونك جو مي موان 2x فوا 7. ما نوليش نكتب هنا موان 7 صافي، راني حددت الاشاره نولي نشوف كلشي موجب. من بعد غادي نمشيو للعدد الثاني في العدد الاول، موان فوا بلس اللي هي موان 3 فوا 5 y. finalement موان فوا موان غادي تعطيني موان 3 فوا موان 7 سي بلس 3 فوا 7 est égal. alors هنا كنبقاو نضربوا العدد المعلوم في العدد المعلوم والعدد المجهول في العدد المجهول. دونك غادي نديرو 2 فوا 5 سي 10 x y موان هنا غادي نحسب جوج في 7 اللي هي 14 سي موان 14 x. الحاجه اللي معروفه نضربها، الحاجه اللي ما معروفاش كنخليوها. 3 فوا 5 سي 15 موان 15 y plus 3 fois 7. Donc 3 fois 7 c'est 21. 21. نشوفوا un autre exemple. Plus 2x plus 5 facteur de 3x moins 8 par exemple est égal. alors 2x fois 3x c'est plus 2x fois 3x. plus 2x fois moins 8 c'est plus fois moins c'est moins 2x fois 8. plus 5 plus 3 c'est plus 5 fois 3x. plus 5 moins 8 c'est moins 5 fois 8 est égal. plus 2 fois 3 c'est 6. et x fois x c'est x à la puissance 2. donc هنا ما غاديش نجمعوه، هنايا c'est un produit x fois x, x puissance 1 هذا x puissance 1 donc c'est x puissance 2 moins 2 fois 8 c'est 16 x plus 15 x moins 40. Là, on peut simplifier. On a le même facteur 6x puissance 2. alors moins 16 plus 15 خسرت 16 وربحت 15 donc غادي نبقاو خاسرين واحد x moins x moins 40. alors اللي ما فهمش هذه بحال الا عندي العامل المشترك هنا لا فاكتوريزاسيون في لا سامبليفيكاسيون 15 x. شنو هو العامل المشترك؟ هو x. كنكتبوه ونفتحوا القوس ونكتبوا هنايا ما تبقى اللي هي moins 16 plus 15. دونك هادشي غادي نديروه في لا فاكتوريزاسيون مزيان. alors ناقص 16 زائد 15 هي ناقص 1 يعني ناقص x، وهذه هي النتيجة اللي عطاتني هنايا. نشوفوا le dernier exemple. alors 3x moins 9 fois 2x puissance 2 plus par exemple 5 est égal. alors 3x donc plus fois plus c'est plus 3x fois 2x puissance 2 puis 3x fois 5 c'est plus 3x fois 5. الآن غادي نضربو moins
fois plus, donc on va obtenir moins 9 fois 2x puissance 2. Et finalement, moins fois plus, c'est moins toujours, moins 9 fois 5 est égal. Plus 3 fois 2 اللي هي 6. x puissance 1 إلا ما كانش يعني puissance 1. x puissance 3 غادي نجمعو 2 مع ال 1 c'est les puissances. 3x fois 5 c'est 15x. Moins 2 fois 9 c'est 18x au carré moins 45. Alors, on ne peut pas simplifier, c'est terminé.